التوفيق كلمة جميلة يتمناها كل شخص، ويعلم المسلم أن التوفيق يكون من الله تبارك وتعالى ولا يطلب إلا من الله سبحانه وتعالى. قال شعيب عليه السلام: وما توفيقي إلا بالله. وقال تعالى: إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. فلا يطلب التوفيق إلا من الله تبارك وتعالى، لكن كعادة معمم الشيعة يطلبون التوفيق من الحسين رضي الله عنه. حسين مولاي يا حسين، سيدي يا حسين، وفقنا سنة خدمتك بمحرم يا أبا عبد، وفقنا سنة خدمتك بمحرم يا أبا عبد الله. يا أبا عبد الله احنا على أبواب محرم، احنا مو أهل لخدمك يا أبا عبد الله. يتلذذون بالشرك بالله تبارك وتعالى. وأنا أخاطب عقلك أيها الشيعي، الحسين رضي الله عنه كان حينما يطلب التوفيق يطلبه من نفسه أم من الله تبارك وتعالى؟ الحكم لك أيها الشيعي العاقل.